مجال الأمن السيبراني أو السايبر سيكيورتي من المجالات المهمة اللي كل يوم بتزيد أهميتها، وده مع زيادة سيطرة التكنولوجيا على حياتنا ومعاملاتنا. هنتكلم دلوقتي على مجالات سوق العمل الموجودة حاليا في تخصص الأمن السيبراني، وهنعرف كمان إزاي يقدر كل واحد فينا يلتحق بمجال من المجالات دي، وإيه هي الخلفية العلمية المطلوب تكون عنده، وإيه الشهادات والكورسات اللي محتاجها عشان تبقى متخصص في المجال. أولاً، مجالات العمل في تخصص الأمن السيبراني تنقسم لأربع مجالات رئيسية، وهي Security Architecture, Security Operation, Risk Assessment و Governance. أولاً، مجال ال Security Architecture، وده بيشتغل فيه المهندس اللي بيحدد وسائل التأمين المستخدمة داخل المؤسسة اللي هو مسؤول عن تأمينها، وده بيعمله أثناء وضع التصميم لهذه المؤسسة مش بعد كده، واللي بيكون من بينها مثلاً وسائل الكريبتوغرافي، ودي المعنية بتأمين البيانات لما تكون متخزنة ريزيدنت على هارد ديسك مثلا، أو تكون متنقلة عبر شبكة وايرد أو وايرلس. وكمان بيكون مسؤول عن تحديد وسائل الأكسس كنترول، ودي الوسائل المعنية بإتاحة البيانات للمستخدم الصحيح بالصورة الصحيحة، يعني قراءة ولا قراءة وتعديل كمان. كمان بيكون مسؤول عن تحديد الايدنتيتي مانجمنت، واللي هو معني بتأمين هوية كل مستخدم للبيانات ومنع انتحالها أو استخدامها بشكل خاطئ، وده بيعرف كمسمى وظيفي باسم السكيورتي اركيتكت. واللي حابب يدخل المجال ده يفضل ان تكون خلفيته الأكاديمية من كلية هندسة أو حاسبات ومعلومات، وده عشان دقة هذا التخصص. هيحتاج كمان يدرس شهادة مختصة في المجال ده، زي الشهادات المقدمة من EC Council أو الشهادات المقدمة من شركة سانز. مثلا شهادة اسمها Defensible Security Architecture and Engineering، ودي مقدمة من شركة سانز، أو شهادة اسمها Certified Network Defense Architect، ودي مقدمة من شركة EC Council، عشان يقدر يبدأ عمله في المجال ده. تاني مجال هو مجال السكيورتي اوبريشن، وده اللي بيتناول تأمين المنظومة أثناء عملها وبعد ما تم بنائها بالفعل، وده بيتم من خلال مهمتين. المهمة الأولى واللي بيقوم بيها السوك انجينير أو السكيورتي اوبريشن سنتر انجينير، وفيها بيربط البيانات الواردة ليه من أجهزة التأمين المختلفة، ويتخذ بعدها الإجراء الوقائي المطلوب علشان يعلي من تأمين بياناته. المهمة الثانية واللي بيقوم بيها المسؤول عن جمع الأدلة المتعلقة بالجرائم الإلكترونية، واللي بنسميها فورنسكس، وده عشان استخدامها أمام الجهات القانونية المختصة إذا لزم الأمر. اللي حابب يدخل مجال السكيورتي اوبريشن وتحديدا يكون سوك انجينير، يفضل تكون خلفيته من طبيعة عمل المؤسسة اللي هيشارك في تأمينها، يعني يكون على سبيل المثال مصرفي لو بنتكلم عن إنه هيشتغل في بنك، أو يكون مهندس بترول لو بيشتغل في شركة بترول، وده عشان يكون فاهم الاوبريشن بتاع طبيعة عمل المؤسسة. لكن طبعا بيلزمه تأهيل للعمل في التخصص عن طريق بعض الدورات التدريبية، زي مثلا دورة اسمها Security Operations and Analysis مقدمة من شركة سانز، أو دورة Certified SOC Analyst مقدمة من شركة EC Council. أما اللي هيشتغل في تجميع وتحليل الأدلة على الجرائم الإلكترونية، فده بيفضل يكون دارس جيد للقانون زي خريجي كلية الحقوق مثلا، ويقدر يتأهل في العمل في التخصص ده عن طريق دورة تدريبية في مجال الفورنسكس، زي مثلا Battlefield Forensics and Data Acquisition من شركة سانز، أو كمبيوتر هاكينج فورنسيك انفستيجيتور من شركة EC Council. المجال الثالث معانا هو الريسك اسسمنت، وده اللي بيقوم المتخصص فيه بعمل اختبار حي لمدى كفاءة منظومة التأمين الموجودة في مؤسسة ما عن طريق الفولنربيليتي سكاننج أو البان تيستنج، أو حتى سكاننج للسورس كود المبنية بيه الابليكيشنز داخل المؤسسة. وهنا بيكون ناتج الاختبار ده إن المسؤول عن الأوبريشن يعلي من درجة كفاءة منظومة التأمين ويسد الثغرات المكتشفة. وعشان حد يتخصص في المجال ده بيحتاج بعض كورسات التدريب، زي مثلا سايبر سيكيورتي اوديت من شركة إيساكا، أو انتربرايز ثريت اند فولنربيليتي اسسمنت من شركة سانز، أو إنه يكون سيرتيفايد ايثيكال هاكر من EC Council. وعن خلفيته العلمية فلا يشترط إنها تكون هندسة حاسبات أو حاسبات ومعلومات، وممكن تكون من مجالات أخرى. المجال الرابع معانا من مجالات العمل في السايبر سيكيورتي هو مجال الجفرنس، أو اللي بنسميه الحوكمة، وده مجال بيسعى لتقنين السايبر سيكيورتي، يعني بيسعى لوضع القوانين والتشريعات اللي بتحكمها على مستوى العالم أو على نطاق دولة بعينها، أو بيسعى لوضع سياسات حاكمة للعالم السيبراني اللي يخلي مستخدميه دايما في أمان من الهجمات الإلكترونية. ده الحقيقة بيعتبر مجال واسع ومفتوح للعمل فيه من كافة التخصصات، لأن كل تخصص بيستخدم الاي تي في شغله هيكون أقدر على تحديد سياسة الاستخدام الآمن لموارده. بمعنى أبسط، إيه المهم عنده ومحتاج للتأمين، ومن إيه ومن مين وإيه لأ. ودي الحاجة اللي بتخلي المجال ده هو مجال مفتوح للتعاون بين تخصصات الأمن السيبراني المختلفة وبين كل التخصصات التانية. وعشان كده نقدر نقول إن الدخول في المجال ده متاح لأي خريج بعد طبعا ما يكون درس أساسيات السايبر سيكيورتي
من خلال واحد من الكورسات الأساسية زي Cyber Security Fundamentals من شركة إيساكا، أو Security Essentials من شركة سانز، أو Security Specialist من شركة EC Council. وبكده نكون اتعرفنا على بعض مجالات الأمن السيبراني ووظائف كل مجال والخلفية العلمية اللي حابب يعمل فيها، وكمان الشهادات المهمة في التخصص ده. وأخيرا مهم جدا نعرف إن كل مستخدم للآي تي وكل مدير لمؤسسة بيتم فيها استخدام الآي تي لتسيير عملها بيحتاج يكون هو وفريق عمله على وعي بالسايبر سيكيورتي، والوعي ده بينشأ من خلال عدد كبير من الكورسات المتاحة وورش العمل والمؤتمرات اللي بتقوم بالدور ده، زي Certified Secure Computer User من شركة EC Council، أو Security Essentials من شركة سانس، أو Information Security for Managers من شركة EC Council، أو Security Leadership Essentials من شركة سانس. ولازم نبقى عارفين إن توفير الوعي ده لفريق عمل أي مؤسسة مهم جدا لضمان الحفاظ على استمرارية عملها بشكل آمن.